فوت في السنة حمزة على جوزك. يخرج يلا. لا لا يلا على بالك يا حمزة. سيبيه على جوزك. سيبيه ربيها. سيبيه. مش فايتة يا حمزة. مش فايتة يا حمزة. مش فايتة يا حمزة. فوت على دار جوزك. مش فايتة يا حمزة. لا هتفوتي. اضرب اضرب. مش فوتي قدام على دار جوزك. يلا مش فايتة. لا غلطت ولا طلبت الحرام. طالبة سرحني زي كتير من قبلي. اللي قبلك طلبوها في عينيهم حياة ما خرجوش وكشفوا وشهم على الخلق واهاليهم اتعارف بسببهم. فوتي قدامي. تعالك حمزة من اول. مش رايدة ولا هخليه يلمسني. فوتي قدامي. فوتي قدامي على دار جوزك. حمزة اتركوني انا ومليكة لوحدينا. اخوها بيربيها. صديها ولا كلمة. ومن اليوم ورايح مليكة في حماية ومحدش يرفع ايده عليها تاني. وعلى كلامي. تعالى يا ابني. تعالى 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 تعالى. لخسخته ماما. خلصيني منه. وبعدها لك يا بنت خديجة انت ما طلعتش لأمك ليه؟ يا ريت يا ريتني كنت طلعت لأمي. انا عارفة ان انا تعبتكوا معايا بس اوعدك مانيش طالعة من الدار طول ما انا عايشة لو اتطلقت منه ولا حتى رايحة الرضوان. يكفينا قبل يوم الحساب. كل يوم في بيوت في الواحة بتتهد وغيرها بيتبني. ليه انا يتحرم عليا الحلال؟ لما الحلال يبقى اخره خراب. الخراب حل يوم جوزتوني معبد وانهاجمت هموت روحي بايديا. يا بنتي كفايه كان نهدى فيا. اسمعي كلامي.